السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله يكون معانا مجموعة جديدة من الدروس، وهنتعلم فيها إن شاء الله إزاي نقدر ننزل ويندوز للجهاز الخاص بك بسهولة جدا. المجموعة دي هتكون مهمة جدا بالنسبة لليوزر العادي، لأن في ناس كتير جدا سألتني إزاي نقدر ننزل النسخة من خلال الفلاشة أو من خلال الأسطوانة. إن شاء الله هيكون الشرح بالطريقة دي، إزاي نبرمج الفلاشة بطريقة معينة من خلالها نقدر ننزل النسخة. طبعا الطريقة قديمة جدا، ولكن ناس كتير سألت في رسائل شخصية ان ازاي تقدر تنزل النسخه على الفلاش. فان شاء الله هيكون في المجموعه دي سلسله معينه ان اقدر انزل النسخه باكتر من طريقه. اول طريقه ان شاء الله اللي هتكون مدونه في الفيديو ده، وده مقدمه السلسله. الفيديو ده ان شاء الله يكون في طريقه ازاي نقدر ننزل النسخه بدون استخدام اي برامج من خلال اوامر معينه على الدوس، ودي اسهل طريقه ممكن تستخدمها بدون الحصول على اي برنامج. غير كده ان شاء الله يكون في نفس المجموعه اكتر من برنامج تقدر تستخدمهم لنفس العمليه بالظبط، انك تبرمج الفلاشه بطريقه معينه تقدر تستخدمها لتنزيل الويندوز. وطبعا ده هتسهل كتير جدا بالنسبه لليوزر العادي لو جهاز حصل فيه مشكله في السيستم بتاعه واحتاج اللي هو يغيره بدون الرجوع لفن الصيانه.